9/11 and Bin Laden himself. Yeah. What did you learn about Bin Laden when you were there in Saudi? Well, Bin Laden was a very was a unique figure in Saudi Arabia. بن لادن كان شخصية فريدة في الجزيرة العربية، فالعائلة المالكة هناك تمتلك وتسيطر على البلاد، فإذا لم تكن أميرا فأنت لا تمثل شيئا. وفي هذا السياق عاد بن لادن من أفغانستان بعد انسحاب السوفييت في عام 89، وكان وسيما وثريا وبطلا، وبات أشهر شخصية في السعودية. And here comes Bin Laden. 1989. He's returned from the jihad in Afghanistan. He is a rich, handsome. He's a war hero. He is Saudi Arabia's first celebrity. مرة أخرى، فإنك في السعودية إما عضو في العائلة المالكة أو أنك نكرة. You were not. Right. Or you're nobody. Yeah. And then suddenly there's somebody who's in between. Somebody whose charisma and whose experience gives him the kind of standing that no. ولكن في حالة بن لادن فقد كان هناك تصنيف ثالث في المنتصف، متمثل في شخص له جاذبية وخبرة لم تتوفر لآخر، مما جعله مشكلة للعائلة المالكة، وخاصة أنه ينتمي لعائلة كبيرة ومميزة في المملكة، مما يجعل من الصعب التفاهم معه. How to negotiate with this headstrong young man who had his own army. You know, this became a real political problem for the royal family. Right. لقد كنت في مصر عام 69 ثم زرتها ثانية بعد 11 من سبتمبر. 9/11. نعم. ما الفارق؟ Oh my God. Well, let's start with in 1969. في عام 69 كانت الحكومات تكره بعضها البعض، في حين أحب الشعبان بعضهم البعض. أما بعد 11 من سبتمبر فقد حدث العكس، فالحكومات مرتبطة ببعضها البعض، في حين كان تصاعد مشاعر العداء الشعبي من الصعب علي استيعابها ولا فهمها. أستطيع تفهم الاعتراضات السياسية على الغرب، بل وأتفق مع بعضها، ولكن ليس الكراهية والصراخ خلال المناقشات. وأتذكر أن آخر حوار أجريته في مصر كان مع الدكتور عصام العريان عقب خروجه من السجن، وكان غاضبا وكنت غاضبا، وكان جدلا عالي الصوت. And I remember after the first trip back to Egypt, I spent 3 months back there after 9/11, and my last interview was with a Somalian who had just gotten out of prison, and he was angry, and I was angry, and boy, we had the loudest argument. Right. Because neither one of us cared, you know, and I just was furious. Well, you have to tell us what were you angry about? لماذا كنتما غاضبين؟ Well, he's angry at America, and he blamed everything on you know, Egypt's problems, and you know, and historically, you know, it's always been the. لقد كان غاضبا على الولايات المتحدة وألقى عليها بكل اللوم بداية من أزمة السويس في عام 56، وقلت له بأنه يعيد كتابة التاريخ، وأن أمثاله يشوهون الحقيقة بما يضرب العلاقات بين الشعبين، وهكذا كنا في منتهى الغضب. That are causing all this problem, that are distorting the relationships between people, and it's very, very wrong of you to do that. And so he was angry at me, and I was angry at him. And yet you're ولكنك كنت مبهورا بشخصية سيد قطب. like سيد قطب. نعم. Well, who's الذي كان أبا روحيا لجماعة الإخوان المسلمين خاصة في الستينات. Muslim brothers, especially in the 60s and. I always think that. إنه لشيء رائع أن تجد الحركات الكبيرة والعظيمة مرجعيتها تعود إلى كتاب، فالماركسية والإنجيل والقرآن ينطبق عليهم ذلك. أما الإسلام الأصولي في العصر الحديث فإن مرجعيته هو كتاب معالم في الطريق لسيد قطب.
And the movement that radical Islam came from was Ma'lam fil Tariq. And it was it was Sayyid Qutb and his perceptions of the world that really shaped the modern radical Islamist movement. And it really began in America when he came here. Yes. وقد بدأ ذلك عقب وصول سيد قطب الولايات المتحدة بعد تهديدات الملك فاروق بسجنه، فقد كون رأيا خاطئا عن الولايات المتحدة في ذلك الوقت، وذلك قبل أن يعود لمصر ويكتب 3 مقالات مؤثرة في مجلة الرسالة، وهو ما شكل آراء العديدين في هذا الصدد، وذلك قبل أن يحبس لكي يكتب معالم في الطريق الذي تزود به كل من بن لادن والظواهري والكثيرون غيرهما. And that really, I think, shaped a lot of people's opinions. And then, of course, when he went to prison, he wrote the book that bin Laden and Zawahiri and everybody read. Right. لقد قلت مرة أنك لو قابلت بن لادن لربما قتلته. You'd probably kill him. ليس بالضرورة. أستمع لإجابتك بعد فاصل. أعزائي المشاهدين، استراحة قصيرة ثم نعود إليكم. أهلا بكم مرة أخرى أعزائي المشاهدين إلى هذا اللقاء مع لورنس رايت، مؤلف كتاب البروج المشيدة، الذي يعتبر مرجع المراجع في عيون الكثيرين في أمريكا عن أحداث 11 من سبتمبر. لورنس، we were talking about لورنس، لقد قلت مرة إنك لو قابلت بن لادن لربما قتلته، أو على الأقل فكرت في ذلك. You'd probably kill him, or at least you'd think about it. Yeah. Well, what would you do if you had نعم، فماذا كنت ستفعل في حضرة شخص تسبب في كل هذا الضرر في الوقت الحالي وفي المستقبل؟ harm in the future? On the other hand, as a journalist, my role is not really to do that. ولكن على الجانب الآخر وكصحفي دوره نشر الحقيقة وليس القتل. على سبيل المثال، لو أتيحت فرصة لمحاورة هتلر قبل الكارثة التي أحدثها، ماذا يمكن أن يحدث؟ إنه سؤال أخلاقي. It's an interesting moral question. The answer is, I probably wouldn't kill him, but it would cross my mind. Right, right. I find it difficult sometimes how to refer to you're a staff writer with the New Yorker magazine. هل تجد صعوبة في عملك؟ فأنت كاتب في مجلة نيويوركر وكاتب سيناريو ومؤلف كتب وصانع لأفلام وثائقية، فأين تجد نفسك في كل ذلك؟ أيضا الحديث عن القيم المهنية والأخلاقية، هل تجد صعوبة في الانفصال عن القصة الخبرية؟ And talking about ethical values in this kind of realm of business. You find it difficult sometimes to detach yourself from the story? Yeah, that's especially this story was hard for me. نعم، وخاصة فيما يتعلق بقصة 11 من سبتمبر التي آلمتني والشعب الأمريكي، بما يجعل من الصعب تنحية المشاعر الشخصية. وفي بعض الأحيان أحاول أن ألتزم بالموضوعية، وأن أدع المصادر هي التي تتكلم، وأن أكون أنا مجرد ناقل، ولكن في بعض الأحيان أفشل في الالتزام بالموضوعية. The persona of the journalist is, what you're trying to do is draw out your source and let them tell their story. But and in that sense, your personality is only a vehicle to try to elicit that kind of information. But sometimes my personality wouldn't behave, you know? So it was hard. It was a hard moment for me. هل تعتقد أن 11 من سبتمبر بات جزءا من الماضي؟ أعتقد بأن أشياء جيدة أفرزتها كارثة 11 من سبتمبر، فالسنوات التي أعقبت الكارثة حفلت بدراسة وفحص أمريكا والإسلام، وهو الممر الضروري، ويمكن أن الجانبين كانا في حاجة إلى تحليل الذات. هناك أحداث تقع حاليا ويمكن أن تكون ذات فائدة. Good things have come out of it as well. And
you don't want to lose that. And it's hard to acknowledge that that maybe we've benefited. But I think it's been